وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن بعض التركات لعمل فيديو احترافي، والتركات دي بتفيد المدرسين ومنشئ المحتوى بحيث ان هو يعمل فيديو احترافي بيجذب المشاهد وبتخليه بيستمع للفيديو من اول ثانية لاخر ثانية. اول التركات دي لو انت محتاج وانت بتشرح تأكد على معلومة معينة او تحط خط تحت معلومة او تضع دايرة على كلمة معينة، نعملها ازاي؟ اول حاجة كده تعالوا نكتب جملة ونبدأ نعلم عليها. ممكن نكتب مثلا جملة الجملة الاسمية تتكون من ركنين، ونحاول نخلي لونها مثلا اللون الأحمر ونقول له موافق. بعد كده عايزين نكتب كمان جملة تاني، المبتدأ والخبر، ونبدأ نديها لون تاني وليكن اللون ده ونقول موافق. كده انت عندك جملة زي كده وعايز تبدأ انك انت مثلا تحط خط او تحط دايرة على اي كلمة في الجملة دي. طبعا اول حاجة نثبت الكاميرا على الوضع ده، ونيجي مثلا عايزين نحط دايرة، فهتروح مثلا هنا وتكتب في السيرش سيركل، او لو انت استخدمتها قبل كده تلاقيها موجودة عندك زي دي كده. تبدأ انك انت ايه تحددها، مثلا عايز تحط انت على المبتدأ تبدأ تخليها شكلها بيضاوي كده شوية وتخليها بالمنظر ده. نبدأ بقى نظبط اللي هو ايه الانيميشن والبوز. هنا مثلا خليها 2 ثانية ونص ونخليها دي نص كده. نيجي بعد كده المبتدأ والخبر خليها هنا 1 ثانية موافق. نيجي هنا لرسمة الدايرة كده كويسة. تعالوا بقى نعمل ايه، نظبط الكاميرا تاني وتعالوا كده نشغل الفيديو من اوله. كتب الجملة الاسمية تتكون من ركنين المبتدأ والخبر، وبدأ يحط دايرة على ايه على المبتدأ. هلغي بس اللي هو الزوم اند ده كده بس كده. طيب لو فرضا انت محتاج تحط خط معين تحت كلمة الجملة الاسمية تتكون من ركنين، نيجي كده هنا على اضافة صورة وعندك خط زي ده كده اهو، وتبدأ انك انت ايه عايز تحطه تحت الجملة دي كلها اهو. تروح ساحب الخط ومكبره على قد الجملة وتخلي الحجم بتاعه كده ايه مناسب، وتظبط اللي هو الانيميشن بتاعه والترانزيشن وتقول موافق، وتثبت الكاميرا على الوضع ده. وتعالوا كده نعمل ايه بريفيو. حط الدايرة وبدأ يحط الايه الخط. لو خدت بالك انت الخط بدأ يترسم من الشمال لليمين. انت هنا عشان تكتب لغة عربية فانت محتاج تخلي الخط بقى ايه كمنطقية العرض يجي من اليمين للشمال. هنعملها ازاي دي؟ خش كده على ايه تعديل من جوه. احيانا هنا بتلاقي هنا في جملة كده بيحدد لك اتجاه الرسم او اتجاه الكتابة، مثلا ليفت تو رايت او رايت تو ليفت. هنا للأسف الرسمة دي مش موجودة، فهنعمل ايه؟ عادي نرجع خالص للرسمة ونيجي بقى من السهم ده واروح لافف الرسمة الناحية ايه الناحية التانية ونبدأ ايه نظبطها. طب انت حاولت تظبطها بقى بالماوس ما ظبطتش معاك، تعمل ايه؟ تروح داخل على الرسمة تاني من جوه هنا وتيجي بقى للروتيت. هي 176، لا نخليها هنا كام؟ الخط المستقيم يعني كأنه زاوية 180. روح ايه مكبر كده 180 بالظبط كده، نشوف هتلاقيها ظبطت معاك بالظبط اهي. لو انت معرفتش تظبطها من الايه بالماوس معاك. تعالوا كده يلا نعمل بريفيو ونشوف كده الرسمه شكلها عامل ازاي. حط الدايره وادي الخط اترسم من ايه من اليمين لليسار. طيب واحد تاني بقى عايز برضو نحط خط تاني مثلا تحت كلمه ايه الخبر، ونجيب الخط بقى اللي هو ايه
زي زجزاج كده بحيث ان هو كانه بيأكد على المعلومه دي. اروح هنا برضو لادراك صوره، ممكن هو الخط اهو موجود، لو فرضا انت عايز تجيبه فتروح داخل على السيرش وكاتب كلمه ايه؟ لاين، LINE. طبعا هنا باللغه الانجليزيه زي ما اتفقنا LINE، وتقول له ايه؟ سيرش. هيبدا طبعا يحمل معاك، تبدا انت بقى تدور في الخطوط دي لايه؟ الخط اللي انت عايزه. طبعا في كذا نمط من انماط الخطوط، عندك حاجه زي كده، عندك خط مثلا زي نقط، عندك مثلا خطين زي كده، خط واحد زي ما احنا ايه شفناه. بنبدا ندور بقى على الخط اللي هو الزجزاج ده، في خط زي ده كمان، في حاجه تانية كمان ايه، بحيث تخلي كانك انت بالفعل مدرس بيشرح على السبوره بالظبط، او لو انت منشئ محتوى بتاكد على معلومه ايه معينه. نبدا ايه ادور في الحاجات دي كلها انماط خطوط. الخط ده تختاره، جابه لك هنا. انت عايز بقى تظبطه تحت الايه؟ تحت الخبر. تيجي بقى ايه وتصغر المسافه بتاعته كده، وتحاول انك انت ايه تصغر السمك بتاعه وتحطه تحت كلمه الايه الخبر، واظبط الكاميرا على الوضع ده، ونقول هنا ايه بريفيو. تعالوا كده نجرب. شفت بقى زي ما احنا قلنا هو جابها لك هنا من اليسار لليمين. عايز تعدلها تيجي هنا على الخط وتروح ايه لافف الدايره بتاعتك كده ايه، وتظبطها كده كويس، وتعمل بريفيو تاني اهو. بدأ يجيبها لك من اليمين لليسار عشان انت بتشرح لغه ايه؟ لغه عربيه. لو لغه انجليزيه بقى تخليها من اليسار للايه؟ اليمين. كده احنا اتعلمنا ازاي ان انا لو عايز احط خط تحت جمله، عايز احط دايره، عايز احط ايه خط زجزاج كده بحيث اكد على معلومه. طب لو انت عايز تغير لون الخط مفيش مشكله، تيجي على الخط كده وتخش جوه على الاعدادات، وتيجي هنا فول كلر تختار اللي هي شيل اوت، هيفتح لك بقى الالوان، تختار اللون اللي انت ايه عايزه، وليكن اللون ده، وتقول له موافق، اصبح باللون الاحمر. الدايره نفس النظام، الخط الكبير ده برده نفس الايه نفس النظام. تمام كده. طيب لو عايز بقى انت ايه، في حاجه مهمه هنا بقى، انت الصفحه بتاعتك كده او الشاشه اللي قدامك خلاص اتملت، وعايز تنقل على الصفحه اللي بعدها. عادي جدا، بتيجي في اي حته فاضيه كده وتروح ضاغط بالماوس وتسحب الشاشه لفوق بالماوس كده لحد ما تجيب الشاشه بيضاء من اولها. طب عايز تسحب جزء وتخلي جزء، مفيش مشكله، اسحب كده واسيب الجمله كده وابدا اكمل ايه، اكمل تحت. طب انت سحبتها لتحت، لو واحد يقول لك انا عايز اسحب الصفحه بتاعتك ناحيه الايه اليسار، اسحبها كده. طب عايز اسحبها ناحيه الايه اليمين، اسحبها كده، وهكذا. وحسب السحبه اللي انت بتسحبها تتحرك معاك وانت بتعمل الايه الفيديو. فتعالوا مثلا نسحبها نص سحبه كده لايه لفوق.